عندك سلك النور ده بايظ او مقطوع، تعالي بينا نصلحه. اولا ازيكم عاملين ايه؟ يا رب يكون فيديو خفيف عليكم. اول حاجة انا كنت عايزة اجيب سلك النور وكده، وكنت هروح اجيبه فعلا، بس لقيت ده قدامي، لقيته عند ماما ومحتاج اللي هو يتصلح، فقلت كده اما اجرب اصلحه. خدت مكوة اللحام من عند بابا وبدأت اللي انا افكه واصلحه. الاول كان هو مقفول في البوكس ده زي الشكل ده، وانا عندي مفكات رفيعة. هو السلك واحد بس اللي مقطوع من البوكس، والفيشة الحمد لله سليمة. فهبدأ اللي انا افك البوكس واشوف ده هيتركب فين. تمام، طبعا محدش يجرب الا ما يكون عنده خبرة، لان الحاجات دي خطر. المهم هبدأ اللي انا افك البوكس بالشكل ده. عندك مفك، عندك مثلا سكينة، بس خلي بالك كويس ان ما مش اي حد صغير يعمله. هنفك البوكس بالمفك الصغير ده، هنطلع المسمار. تمام، ونفك برضو المسمار التاني. تمام، وهنبدأ اللي احنا نفك بالشكل ده. كده فكينا الغطا اللي هو بتاع البوكس بتاع النور. تمام، هنبدأ بقى نعرف المكان الصح فين اللي يتلزق فيه. اول حاجة انا هحط الفيشة جنبي المشترك اهو، هحط الفيشة في الكهرباء وهبدأ احدد المكان اللي هلزق فيه السلك. تمام، هنحط الفيشة بتاعة النور، سلك النور ده في المشترك. هو عامة هيبقى في المكان ده قصاد المكان التاني، المكان ده اللي هو الاخير. تمام، هبدأ اللي انا اخد اشيل حتة الجلدة دي واسيب السلك اللي تحتها. اهم حاجة السلوك اللي تحتها ما تكونش مقطوع. تمام اهو بالشكل ده، وتكون متساوية. وممكن نقصها بمقص مثلا عشان نظبطها كده، ويستحسن نقصرها شوية عشان السلك يثبت على المكان. بعد كده هنحط الفيشة علشان نحدد المكان اللي هنلزق فيه القصدير بالمكوة اللحام وكده. تمام، مكوة اللحام دي بتبقى في كل بيت تقريبا، او اي حد بيصلح او بيحب التصليح وكده هيلاقي مكوة اللحام دي اهو. هو ده المكان اللي انا بقولكوا عليه، وهو ده المكان اللي اشتغل عليه النور اهو. تمام، هنبدأ اللي احنا نلزق القصدير في المكان ده اهو بشكل صحيح، علشان ما يكونش السلك على اي حاجة تانية من لوحة اللي هي اللي في البوكس دي. هسخن مكوة اللحام. مكوة اللحام هوريها لكم دلوقتي، دي شكلها. وفي ناس بتعمل منها اعادة تدوير في حاجات كتير قوي تستخدمها، يعني زي المسدس بتاع الشمع كده، بس دي مكوة لحام. تمام، شلت الفيشة بقى عشان ما ينفعش اشتغل. جبت بس طبق علشان احط عليه مكوة اللحام كده بالشكل ده، علشان ما ينفعش احطها على حاجة وكده، لان الترابيزة ديت بتاعت الانتريه وكده، فما ينفعش احطها عليها. لو خشب عادي، بس يستحسن على حاجة يعني عشان ما تبوظ الدنيا او تبهدلها. تمام، انا بلف القصدير على تحت الشيكرتون ده، علشان وقت ما اكون عايزاه ما اقعدش ادور عليه، بلف جزء مثلا واسيبه علشان وقت ما اكون عايزه اعرف اللي انا الاقيه او الاقيه بسرعه. تمام، هاخد حته قصدير صغيره. تمام، خدت حته صغيره خالص. يستحسن ان هي تكون كبيره علشان تبقى يعني سهله، والباقي نبقى نعينه عادي مفيش مشكله، او نرميه، لان هو يعني بيبقى حته صغيره خالص اللي بنستعملها. تمام، نبدا بقى اللي احنا بعد ما المكوه تسخن معانا، نبدا اللي احنا نظبط الدنيا ونشوف السلك اللي هيتلزق فين، ونبدا نسخنها علشان نعمل نلزق اللي هو لحام القصدير ده في المكان اللي هو بتاع اللوحة. تمام، هبدأ انا اسخن مكان اللحام اهو بالشكل ده. اول ما نشوفه بيطلع دخان
ونشوفه بيسيح حتة قصدير كده، نحطها في المكان ونحط عليها السلك بمنتهى السهولة. تمام. بنسخن حتة القصدير بالشكل ده وبنحطها على المكان اللي فيه اللوحة بالشكل ده. اهم حاجة بس نثبت السلك في نفس المكان. تمام. بعد كده نلزقها بالقصدير بيتسخن بسهولة يعني، ونبدأ نحط السلك عليه بالشكل ده. كده الحمد لله كانت اتلزقت. ثبتتني شويه ان السلك ما كانش راضي يثبت مكان ما انا كنت عايزه اعمل، فعشان كده كان مضايقني. الحمد لله كده اهو لزقتها في المكان اللي انا بقولكوا عليه. هشغلها بقى معاكم دلوقتي ونشوف هي اشتغلت كويس ولا لا قبل ما اقفل البوكس ده بالمسامير. نجيب المشترك ونحط الفيشه ونشوف هتشتغل ولا لا. تمام. نحط بقى الفيشه في قلب المشترك. الفيشه ضعيفه جدا والسلك ضعيف جدا، بس ده استحرمت بصراحه ان انا ارميه لانه هو طوله 5 متر، فهو حلو قوي. حتى لو مش هستخدمه مثلا يعني مش هستخدمه، فهو حلو اللي هو يتصلح. وحبيت ان انا اوريكم بطريقه بسيطه خالص، لو حد عنده مكوه تحام او حاجه بتصلح بكل سهوله. اهو الحمد لله اتصلح معايا. نبدأ بقى نحط الغطا ونقفله علشان اوريكم الزرار اللي فيه بنتحكم منه ازاي. ده الوان مفهوش ثابت، انا كنت عايزه نور ثابت فلقيته الوان كده وبيتحرك وفي حركه بطيئه، فانا ما كنتش عاجبني بصراحه. انا عايزه نور ثابت وهروح اجيبه ان شاء الله وابقى اوريهولكم. عايزه لون ثابت ويكون اصفر مثلا كده يعني. هنحط بقى نقفل البوكس كويس. اهم حاجه ما نقفلش على السلوك وكده علشان ما تقطعش، لان زي ما قلت لكم السلك بيبقى خفيف جدا. اهو هنقفلها بالشكل ده بالمسامير، وبس بشوف كده السلك دايس عليه البوكس ولا لا عشان ما يقطعوش. ببدأ اللي انا اقفلها كويس بالمفك. قفلتها كويس وجمدت عليها، وابدأ اللي انا احط بقى واوريكم شكلها. اهو ده شكلها. نبدأ بقى اوريكم النور ده. النور بطيء شوية وده نور سريع، وفي نور بيختفي كده وبيرجع يعمل يعني هي كذا شكل بس ما فيش ثابت. بس يا رب يكون عجبكم الفيديو. ما تنسوش لايك واشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم مني كل جديد، ودعم للقناة علشان اكمل واعمل فيديوهات اكتر. وربنا يسهل يا رب، وبتوفيق ربنا ثم بيكم ان شاء الله القناة هتكبر. واشوفكم باذن الله فيديو جديد. مع السلامة.